عارفين ليش انا متخبي؟ عشان انا معي ببجي، والببجي هادي كتير مفاجأة كتير كتير لولد كتير كتير بحبه، وهو أجمل. واو، مش راح اقول لكم مين. طبعا هذا عيد ميلاد صاحبي حبيبي، احنا كتير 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 بحبه، وانتو كتير كتير بتحبوه، راح نشوفه كل سنة. Thank you.
متابعين الزين بحب اقولهم عمو علوش كتير له قناه حلوه فيها حاجات كتير حلوه راح يفوز عليها. اسم قناه عمو علوش كتير وراح اغلب يزول في التحديات. انا راح اغلب انا. انت شوف قناتي قناه عمو علوش كتير بغلب في كل مره ولا مره من قناتي. لا كل اللي اجوا بحبهم كتير كتير وشكرا
كلمة حلوة من مكتب الوسيم ميلاد. شكرا كثير.